السلام عليكم ورحمة الله. اليوم موضوعنا بسيط وسهل ومختلف شوي عن أنظمة السيارات أو أنظمة الشحن مثل التيربو والسوبر تشارج، نفس ما حكينا في الأيام الماضية. موضوعنا اليوم عن مشكلة ممكن تواجهك أنت كصاحب سيارة، واللي هي المس فاير أو بالعربية عدم الانفجار أو الاشتعال. طيب في ناس راح تتساءل إيش هي طرق الاشتعال أصلا؟ أكيد في الأيام اللي جاية راح نتكلم عن طرق الاشتعال في المحركات وطرقها المختلفة. فيك تاخذ فكرة من الفيديو المعروض إيش هو المقصود بطريقة الاشتعال اللي منتشرة في سياراتنا، أو علميا اللي اسمها الأشواط الأربعة، وهلأ راح نتكلم عنه بطريقة بسيطة. بالبداية نكون عارفين إنه محركاتنا بتشتغل وبتعطينا طاقة عن طريق احتراق خليط من الهواء والبنزين جوا غرفة الاحتراق. طيب في حال عدم وجود هذا الاحتراق في أحد السلندرات أو اللي بنسميه مس فاير، إيش هي أسبابه ومشاكله الأكثر انتشار؟ خلينا نبتدي باختصار كيف بتتم عملية الاحتراق. ببساطة بتبتدي العملية هي إنه صمام الهواء بيدخل الهواء لغرفة الاحتراق، ومن بعدها بيضغط البستن الهواء مشان يرفع درجة حرارته، وفي هاي اللحظة بيدخل عنا البنزين ليكون خليط غني بالهواء والبنزين محسوب بشكل دقيق زي ما حسبه كمبيوتر السيارة، مشان يستنى الشرارة من البوجي أو السبارك بلاج ويتم عنا الانفجار أو الاحتراق. طيب لو الشرارة ما تمت في الوقت المحدد أو بالقوة المطلوبة أو بشكل صحيح، إيش راح يصير؟ أكيد مسفاير. وجود مسفاير على الأغلب إنه راح يسبب لك رجة أو اهتزاز، عدم ثبات أعداد الار بي ام على الآيدل، ممكن ريحة بنزين أو صوت تفجير أو فرقعة من العادم، وغيرها من الأمور. من أهم القطع اللي ممكن تشكل هاي المشكلة منها ضعف مضخة البنزين، انسداد الأنابيب أو فلتر البنزين، عطل في الكويل أو الملف، وضعف البواجي. وطبعا المحرك بيتكون من أجزاء كتير مثل البساتم والصبابات والكام شافت وغيره من القطع، اللي عدم عملها بالأداء المطلوب راح يشكل عندنا المسفاير. أكيد أول خطوة إنه بيتم فحص السيارة عن طريق الكمبيوتر، واللي على الأغلب راح يطلع لك المشكلة الصادرة من قراءة أي سنسور. لو ظهر عندنا كل شيء سليم، ساعتها لازم يتدخل الميكانيكي البطل ويبدأ يفك قطعة قطعة ويعاينها لحد ما يوصل للعطل الظاهر. اسمحوا لي أحكي لكم من بعد تجربتي عن المس فاير. من فترة طلع عندي ضوء علامة الماكينة مع رجة خفيفة، توقفت على طول عن الطريق وحاولت أقرأ الكود اللي قرأ المشكلة. طلع B205 ويشير لعطل في بخاخ السلندر الخامس. بالبداية توقعت القصة بدها تنظيف بخاخات مش أكتر، لكن للأسف ظلت المشكلة موجودة بعد التنظيف. انفحصت البواجي والكويلات وأسلاكهم حتى الوصلات، وكان كل شيء طبيعي، لكن المسفاير ما زال موجود. من بعدها قررنا نفتح ونعاين السطح العلوي للماكينة، وكانت المفاجأة بأن فالف العادم متضرر وضرر البستن وملحقاته. وكانت والله العليم هي بداية المشكلة، إنه فالف العادم متآكل وأداؤه مش موزون، اللي بدوره تضرر سطح البستن وتفاقمت المشكلة أكثر وسبب لي المسفاير. لكن الحمد لله على كل حال. بتمنى نكون وضحنا إيش هو المسفاير وتكون عارف إيش بيسوي الفني في سيارتك وهو بيشتغل. كان معكم إبراهيم من فريق هورس باور، في أمان الله.